السلام عليكم الأخوات ومرحبا بكم في قناتي عالم الصابرين. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وتكون الصحة ديالكم لاباس. فيديو جديد على قناتي إن شاء الله غنقدم لكم كيكة البيضة واحدة بكريمة الحامض. كتجي كيكة اللي رائعة ولذيذة بزاف، كنتمنى إن شاء الله تعجبكم، وكيف ما العادة فرجة ممتعة. وغنبداو على بركة الله بالمقادير والطريقة. في نفس الوقت غادي نحتاجو حبة من البيض اللي تكون بدرجة حرارة الغرفة. غادي نزيدو معها قبيصة ديال الملح، دائما كنضيفوها في الحلويات باش كتعادل المذاق. غادي نزيد الفاني بودرة او ساشي ديال الفانيلا او قشور ديال الحامض، كيبقى لكم الاختيار. هنا كذلك غادي نزيد كاس من سكر سنيدة، العبارات بالكاس ديال العنبة او اي كاس كان عندكم، ماشي ضروري كاس العنبة. صافي هنا غنخلط مزيان المكونات. هاد المرحلة جد مهمة وأساسية في نجاح هاد الكيك هذا، بما أنه فيه غير بيضة وحدة، فضروري ومؤكد أننا نخلطو مزيان ديك الحبة ديال البيض مع السكر جيدا حتى كنتحصلوا على واحد القوام كريمي واللون ديالو أبيض كيف ما كيبان معكم في الفيديو. يا اما غتستعملوا غير الطراب اليدوي كيف ما استعملت انا، او غتستعملوا الطراب الكهربائي باش تسرعوا العمليه ديال الخفق ديالكم. راه دغيا كتخفق عفوا، يعني ما كتاخذش وقت طويل. هنا راه ما مسرعاش الفيديو، يعني دغيا ولا القوام ديالو ابيض. هنا غادي نزيد كاس الا ربع ديال الزيت، وبالنسبه للزيت كنضيفوه خيط بخيط بحال الا كنصايبوا المايونيز هكا، باش الخليط ديالنا كيولي كريمي وعاقد. شوفوا معايا كيفاش حتى كيولي من بعد، يعني كيتضاعف الحجم ديالو واخا غير بيضه وحده. يعني هذا هو السر في هذا الكيك هذا، وضروري تتبعوا هذه المرحله هذه باش ينجح معكم الكيك ديالكم ويجيكم طالع ويجيكم منفوخ. صافي هنا من بعد غنزيد كاس ديال الحليب، حتى الحليب بدرجه حراره الغرفه. ديما كنقولها لكم، المكونات خرجوهم واحد نص ساعه من قبل، يعني من الثلاجه، باش هكا ينجح معكم الكيك ديالكم. زدنا داك الكاس د الحليب، خلطنا واحد الخلطه خفيفه فقط، يعني كي قلت لكم غير المرحله الاولى اللي هي مهمه في هذا الكيك هذا. من بعد غادي نضيف الدقيق. بالنسبه للدقيق غادي نضيفو دفعه واحده، 3 ديال الكؤوس ديال الدقيق، ما غتنقصوا ما غتزيدوا. غديروا 3 الكؤوس كاملين ديال الدقيق. هانتوما راه كنوريهم لكم، ضفتهم دفعه واحده. وغنزيد معاهم 2 اكياس من خميره الحلويات. الخميره ديما كنضيفوها مع الدقيق باش ما كتكورش لينا وكيمشي لينا المفعول ديالها. صافي ضفت هذوك 2 اكياس حتى هما ديال الخميره، وغادي نخلط المكونات ديالي. هنا ملي غنبقاو نخلطوا ضروري غيبان لينا القوام ديال الكيك ثقيل بزاف على قوام ديال الكيك العادي. مي ما تخافوش، يعني عادي. راه من بعد غادي نزيدوا المكون الاخير. هذا الكيك هذا راه سبق لي وشاركته معكم عده مرات، غنخلي لكم الصور ديالو هنايا طالعه من الفوق. يعني كيك عادي، كيك يومي، حضرت به ميني كيك، حضرت دوك ميني كيك ديال المول العجيب، كيكه المول العجيب كبيره بعده اشكال، بالشوكولاط بالحامض. يعني هاد الخليط هذا او هاد الكيك هذا ديروا به اي كيكه بحجم كبير او كيكات صغار بحجم يعني فردي، يعني كيبقى لكم الاختيار. وراه كيجي واحد الكيك خطير كثير شي ملي كنضيفوا ليه داك المكون في الاخير. هنا شفتوا القوام ديال الكيك كيفاش حتى كيكون ثقيل بزاف. هنا خديت نص كاس ديال الماء مغلي، يعني كتاخذوا الماء يغلى وكتضيفوه مباشره. شوفوا معايا الفوار ديالو، يعني مباشره من فوق البوطه للكاس، عبرت نص كاس ديال الماء مغلي وكنضيفوه وكنخلطوه مزيان. صافي كنلقاو راسنا اننا تحصلنا على قوام ديال الكيك عادي جدا. هانتوما غتشوفوا معايا غنخلط واحد الخلطه هكايا خفيفه صافي، وكنتحصلوا على قوام ديال الكيك العادي. باش كنعرفوا الكيك ديالنا ديما كنقولها لكم، كنهزوه خط واحد كيتمشى لينا ما كيتقطعش، صافي كنعرفوه هو هذاك. صافي هنا هانتوما راه كنوريكم القوام ديالو. من بعد خديت المول، انا استعملت هذا المول هذا اللي دابا راه دارج في الاسواق، او تستعملوا المول العجيب العادي، راه سبق لي وشاركتها معكم في المول العجيب العادي. وكناخذوا هكا دهنتها مزيان هاد المول هذا بالزبده مزيان
كتير شي حيت فيه دوك الحفاري بزاف، فضروري كدهنوه مزيان في جميع الاماكن باش ما يلصقش لكم. ورشيتو بالدقيق صافي. وكنكبوا الخليط ديالنا، ديما كنهزوا الاناء للفوق وغندخل الكيكه ديالي للفرن اللي كيكون بارد. النار اللي كتكون مهيله بالنسبه لي انا فرن ديال الغاز. بالنسبه للفرن الكهربائي 170 180 درجه، كتخليوها حتى كطيب لكم مزيان مزيان على خاطرها. يعني كتحمر من الجوانب ديالها وكتنفخ. ديما الكيكه ما كنحلوش عليها حتى كدوز واحد 40 دقيقه بحال هكاك، عاد كنهبطوها تحمر من الوجه ديالها. كيف ما كتشوفوا كتاخذ واحد اللوين محمر وزوين بزاف. هنا حاولت انني نشوفوا كي كندير، كناخذ هكا المول ديالي واخا هنا باقي سخون، كنهزو هكا وكنبدا بحال كنهزز فيه باش هكا كتزول معايا الكيكه بكل سهوله. وكي قلت لكم الا كنتو داهنينها مزيان مزيان بالزبده يعني في جميع الاماكن، فما تخافوش نهائيا من الكيكه انها غتلصق لكم، لانه هذا المول هذا بزاف الناس اللي كيتشكاو منه كيقول لك انه كيلصق، ولكن نتوما غير دهنوه مزيان مزيان. انا زولتها وهي باقا سخونه. شوفوا معايا الكيك كيفاش كيجي فيه واحد اللوين محمر وكيجي تبارك الله عالي. وراه شفتوا الكيك كيتنفخ يعني حتى ل3 الاضعاف ولا 4 ديال الاضعاف بهذا المكون هذا ديال الماء المغلي. هنا كنوريكم القوام ديالها باش تشوفوا معايا كيفاش حتى كتجي فعلا واحد الكيكه اللي خفيفه وزوينه وما تحتاجش نهائيا انها تسقى. يعني هذا الكيك هذا اللي كنشاركو معكم ديما، راه كنقولها لكم، راه ما كنسقيش نهائيا. هنا غنوجدوا الكريمه ديال الحامض اللي غنحتاجوا فيها كاس ديال الحليب وملعقه كبيره ممتلئه ديال لا كريم باتيسير. وغنزيد السكر على حسب الذوق. راكو عارفين الحامض كيكون حامض، فبالتالي ضروري باش نهرسوا ديك الحموضيه ديال الحامض كنديروا السكر. يعني 3 المعالق درت ديال السكر، ما تخافوش نهائيا، راه كتجي هي هذيك مع الحامض. صافي كنخلط مزيان مزيان هاد المكونات وكنديرهم فوق النار حتى كيعقد عندنا الخليط. يعني ضروري التحريك المستمر باش ما كتحرقش لينا الكريمه. من بعد ما يعني كان التحريك المستمر حتى كيعقد وكيدير لنا واحد الفقاعات، كنطفيو عليها النار. وهنا غنزيد عصير حامضه. يعني حامضه شحال ما عطاتكم من هذيك الحامضه، انا عطاتني تقريبا واحد 4 كاس بحال هكاك ولا ثلث كاس ديال الحامض. كتضيفوه الحامض ما كنضيفوش في الاول مع الحليب ولا كريم باتيسير وكلشي، لانه غادي يتكلل عندنا الخليط، فكنخليوه حتى الاخير وكنضيفوه. كنحركو حركه هكا بالزربه بالزربه. راكو عارفين الحاجه اللي كتكون فيها لا كريم باتيسير دغيا دغيا كتجمد كثير شي. دابا الجو بارد، فكنخلطوا هكا واحد الخلطه وكنكبوا ديك الكريمه ديالنا فوق الكيكه ديالنا. صافي وكنحاولوا نقدوها مزيان مزيان هكا باش كتجينا واحد الطبقه اللي مساويه. هنا الا كنتوا واحد الملاحظه اللي مهمه، الا كنتوا غديروا المول العجيب العادي داك القديم اللي كيكون فيه الحفره كبيره، فغادي ديروا نص لتر ديال الحليب. اما هاد المول هذا فكتكون فيه واحد البلاصه ماشي حفره كبيره، يعني كتكون فيه يلا كتكفي كاس الحليب مع داك الحامض كتجي هي هذيك. صافي هانتوما كيف ما كتشوفوا راه جات هي هذيك. يعني لو كان درت نص لتر ديال الحليب راه غادي تخرج ليا من الجوانب. صافي كنقادو مزيان مزيان كيف ما بان لكم. والتزيين راه كيبقى اختياري وعلى حسب الذوق ديالكم وداك الشيء اللي بغيتو نتوما. يعني زينوا باللي بغيتو، زينوا بالحامض هكا خطوط ديال الشوكولات، يعني اي حاجه كانت من الاختيار ديالكم. انا هنا درت غير واحد الطريف ديال الحامض، واحد الحبه ديال هذا الكرز، وواحد الوريقه ديال النعناع، وزينت هكا بواحد هاد النوع ديال التزيين بحال العقيق بحال هكا. زينت هكا غير واحد التزيين هكا خفيف خفيف. والكيكاك ديالنا كتكون واجده كيف ما بان لكم. بالنسبه للكيك فراه كيجي رائع وخفيف ولذيذ قطني، واكيد كيستحق انكم تجربوه. كيف ما شفتوا غير بيضه وحده ولكن راه كيجي عالي ما شاء الله. للاسف هنا ما قطعتش معكم واحد المرسول لانه كانوا جاو عندي الضياف، فما صلحش كيفاش انني غندير نقطعها. لكن صدقوني انه كيجي واحد الكيك اللي زوين زوين بزاف وكيستحق انكم تجربوه حتى نتوما. كنتمنى وصفه اليوم تنال اعجابكم. ما تنساوش الى عجبكم الفيديو تشتركوا في القناه ديالي، دعموني بلي لايك، ومرحبا والف مرحبا بجميع التعاليق ديالكم. ونتلاقاو فيديو اخر باذن الله تعالى، ومع السلامه.